عليكم المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على عمر غريب. دائما عمر غريب وين تكون عنده، نقولوا باللي عمر غريب دائما وين يتكلم الحقيقة، يتكلم يعطيك معلومات، ينتقد نقد بناء. هو كي يهدر هو ماشي يكره لك مول الفيرما ولا يكره لك فلان ولا فلتان، عنده نقد بناء، عنده نقد بناء. هو كي بنادم شوف لازم يتقبل النقد. كاين صوالح انت تهدر، انت صوالح غادي تهدرهم، توالي هذاك السيد اللي تهدر له ذوك الصوالح غادي من بعد يسيب واحد ويقعد يقول لك الله ينعل الشيطان، انا شاني ندير، انا ندير على السيد هذا اللي راه ينتقد فيا نقد بناء. يسمع، ماشي ما تسمع، ماشي تروح تسمع الواحد انت داخل في حيط ويقول لك c'est bon c'est bon، مليحة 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 مليحة. لا، لازم الناس لازم كي ننتقدوا ماشي تروح تشكي عند فلان، راه طايح لينا، راه طايح لينا، les coulots، ها عندي ها les coups، ها شو كي ديروا باش ندخلوا، ها شو كي. لا، مش كيما هكا صاحبي. يقول لك سقم روحك، سقم روحك، ها سقم روحك، ها سقم روحك، رب مالك، ها سقموا روحكم، هاو مالكم شايد بالكم نتوما كاع، هاو مالكم موت، هاو دروك نتوما دروك النساء خسروا، الرجالة خسروا، خسرت داخل القاعة، خسرت خارج القاعة، خسرت فوق الارض، تحت الارض، خارج كل الارضية. ما كان تا système. الشباب راكم تمشوا عليه، وبنادم كي يهدر لك انت تزعم تروح تجري، les coups راه طايح علينا، طايح عليك، شكون طايح عليك؟ نهضروا لك الحقيقة، شا كاين ما كاينش وصايكا. ها بغيت تسمع، بغيت تسمع، حنا قلوبنا ما ياكلوناش. انا راني كيما يقول لك رانا نقولوا لكم شا كاين شا ما كاينش. سقم روحك او 8 من الفيرما direct ولا وزاد فانيك راك فيها ما عينك. U17 فانيك 8 في ال U17 فانيك 8 مدربين كاع جايين من الفيرما، مدربين جايين من الفيرما. ما كاش اللعب، ما كاش. نقول لكم مدربين كاع جايين من الفيرما. ناس سمعت شو عمر غريب شهدر، اسمعوا اسمعوا اسمعوا. هذا سامي تاع النهار ما يبغيش هذا الهضرة، شو ما يسمعهاش. تولي الصواب وتولي صح، عسلوني اختار تولي الصواب. كنت تقول باللي سابقا ما كانتش هذا الشيء. انت خويا مراد قال لك voilà باللي لا لا، قلت له كانوا مغمين، قال لك كانوا مغمين. الحاج على كل حال، الحاج الله يذكره بالخير، الحاج كان منضبط. الحاج هذا الشيء اللي صرا لو كان الحاج ما يصراش. والله ما يصرا كاع. لا لا، كان معاكم بالقزول، لازم القزول. ما يقدرش القزول. ماشي قزول. ماشي قزول، تعرفوا غير tellement متربيين على الكف. كي واحد يكون sévère معاكم تقولوا راه عايش معاهم، تعرفوا غير الكف، ما كان لا قزول لا والو. تسيير هذا البريكه تنتحط هنا، تنتحط هنا. كي نقول لك على 8 ماشي تقول لي على 8:30. كيما واحد جزائري تلاقى مع واحد جابوني، قال له نتلاقاو، قال له غدوه ان شاء الله 3، قال له 3، 3:30، قال له علاه deux rendez-vous؟ يقول لك هنا تنتحط هنا. علاش هنايا؟ باش كي بنادم يكون sévère في العمل تاعو، ماشي قزول، sévère. كاس 8 خدامات، 7:30 خدامات، 8 يكونوا داخل، يكونوا يخدموا، يكونوا les machines قلعوا، الإدارة تكون الدور، فلان يكون في بلاصتو، العساس في بلاصتو، jardinier يخدم في الإدارة في الفيرما. بركاونا ما تشكلوه، jardinier يخدم في الإدارة تاع الفيرما، jardinier يخدم إدارة في الفيرما. مالكم jardinier كان jardinier، cuisinier cuisinier cuisinier. وسيدي موسى راه يخدم ما راه يخدم كاع، راه الرسمي فانيك، راه الرسمي تاع راه داخل وقيله في الحكام ولا ما عرفتش داخل كاع، ما داخلش كاع فاش داخل cuisinier. انا نقول لكم بنادم كان يطلع ال barrière ويهود ال barrière ولا قاضب يدير قاضب الادارة يدور في سيدي موسى، يحكم في سيدي موسى، طلع ال barrière ويهود ال barrière تا ولا هو الرسمي. علاه نقولوا الرداءه كثرت، الرداءه كثرت علاه؟ قال لك عساس كان عساس، ايا واختو تزوجت مع المسؤول، مع مسؤول كبير في تاع l'école. قال لك داره شيخ، من العساس داره شيخ، ومن بعد من الشيخ داروا مدير، من المدير داروا مفتش، من المفتش داروا يحكم جهوي. هيا اسمع باللي راهم جايين، جايته لجنه باش تشوف كيفاش يمشي. عيط له الو، قال له يا ودي نسيبي، قال له جايين لجنه، قال له انا ما نعرفش لا الف لا باء، ما نعرف لا تنقط لا من الفوق لا من التحت. الباء قال له ما نعرف لا تنقط لا من الفوق لا من التحت. قال له لا، قال له راني دايرك انت رئيس تاعهم. هذه على يا بزاف يا صاحبي، وين رانا رايحين؟ ما كاش كاع على هذيك نقولوا راحت كاع، راحت والله ما بقات كاع، والله العظيم. لازم ضرب بيد من حديد، ما كاش خسرت، ما كاش المجامله، ما كاش المجاملة سي محمد، مجاملة ما كاش يا ودي. خاطش علاه استصغار شيء صغير، غدوه ان شاء الله ثقبه صغيرة راهي تزيد، راهي تزيد، راهي تزيد، ثقبه صغيرة بلعها فم فم، ثقبه صغيرة بلعها فم فم، ما تخليهاش تتكبر. غادي كي تكبر غادي تخمم لها وتجيب لها الخياط، والخياط يجيب خيط كبير، والخيط كبير غالي، والغالي يجيب يرخصك. حاشو كي رانا رخاص، رانا رخاص في افريقيا. انا نقول لكم رانا رخاص في افريقيا باش يكون على بالكم. والكارثه الكبيرة عاد تشوف، اسمعوا انتم معنا، اسمعوا، اسمعوا معنا، اسمعوا. كنت تقول باللي سابقا ما كانتش هادشي، انت خويا مراد قال لك voilà باللي لا لا، قلت له كانوا مغمين، قال لك اي كانوا مغمين. الحاج على كل حال، الحاج الله يذكره بالخير، الحاج كان منضبط. الحاج هادشي اللي صرا لو كان الحاج ما يصراش، والله ما يصرا كاع. لا لا، كان معاكم بالقزول، لازم القزول والفو الكف من عند حداد والفو. انت كلمة مراد، انت انا والحاج لحقنا الله كاع، انا انتهيت على l'équipe تاعي، بصح ما قيصه الحاج يعرف يدربني، الحاج يعرف يدربني، ما عندوش العداوه، ما عندوش العداوة، وقلبه ماشي كحل الحاج. انا لحقت، انا اول لحقت مع الحاج المحال والمسامح كريم وطرنجينا. لازم يدريب اللي زاد شي. شكون معنا؟ مع الرؤساء. انا لو كان معنا ما يصير، لو كان حنا مازلنا تما كاين بزاف الناس ما يصيرش هادشي كاع، والله ما يلحق هادشي. وش يصرى؟ انا كان ذاك الوقت شباب القبائل كان محشرين ولا الله يرحمه. نسيم ملال ولا عيب ولا تما ولا نسيم تما. انت كي تشوف هادشي لو كان الانسان حاورهم ولا حاجة ولا رئيس الفاف كي شاف هاد كان يعيط، كان رئيس الفاف خلاص تاع ال football كان يحكم تليفون، قالوا سي ملال مرحبا بك، روح جوز تشربوا قهوة وكذا، كان يجوز كان baisse la tension خلاص ما كان حتى مشكل. اذا في عوض يسطر سياسات مقدم الحصة كيفاش يدافع، مقدم الحصة كيفاش يدافع ابويها، باش يكون على بالكم، باش تشوفوا كيفاش مقدم الحصة كيفاش يلعب كيما البارح تاع التلفزيون تاع الجزائرية الارضية تاعنا، وين مصطفى مازا وين يهدر ويقول لهم قولوا لنا كيفاش جبتوا هاد اللعابه تاع الايباء، كيفاش جبتوهم، كي درتو باش جبتوهم نتوما بالخف، شتوهم شكون محمد جمال كيفاش يقاطعه في الهضره، يقطع له ما يخليش يكمل. شو كيفاش حنا نعاودو نولو عمر غريب معروف بالجرأة تاعو، يعني ما على بالوش كاع يدمرها، والله ما على بالو بها كاع وين حاطها، يهدر الحقيقة. وين رانا نشوفو كيفاش نقولوا باللي الناس هذو اللي راهم يحوسوا كيفاش يدافعوا ويغطوا العيوب. حنا كي تقولوا لنا باللي الفريق المنتخب الاول جاب Coupe d'Afrique ومشارك فيها مول الفيرما، مول الفيرما، كي نقولوا مول الفيرما يا خويا، مول الفيرما كو اهل لنا الايفا وراح جاب كاس افريقيا تاع les jeunes، تتسمى عليه هو، تتسمى عليه هو. شكون اللي دار كاس الشان؟ دارها السيد الحاج محمد، هو اللي اقترحها ودرسوها وقبلوا بها باش يطور اللاعب المحلي في تكون عنده فرصة يشارك في كاس افريقيا تاع المحليين. شو كيفاش الناس كيفاش يطور. كان اللي يقول لك او الحاج حطم المحلي، لا ما حطمش المحلي، ما حطمش. نتوما لهنا هذه الادارة هي اللي تحطم في المحلي، هذه الادارة هي اللي حطمت. باش تجي تقول لي الحاج حطم، الحاج ما حطمش، هذه باش يكون على بالكم. واليوم كي رانا نحضروا كيما هكا ماشي نجبدوا الايجابيات تاع رجال، باش هذا الفاشلين الا كان عندهم شوية قلب، كان شوية عندهم شوية قلب، نقولوا شوية قلب، شوية نشوه تاع رجال، يروحوا بالك يشوفوا كيفاش يخدموا كيما هما. هذه اللي نعاودوا نقولوها حنايا. صحيتو.